والله يمكن بس الحداد يفهم. شوف هذا الثقب هون، في ثقب شايفه معبى مي هيك، معبى مي، شايف المي معباية مي. بتتخيل المي انت قديش معباية؟ من وين معباية؟ هي البواري كلها مي، هي التربيعات كلها مي. بتعرف شو بصير فيها هاي ال container خلال شهر واحد اذا بضل المي بقلبها؟ اكتب لي بالتعليقات شو بصير بال container اذا ضلت هاي المي بقلبها. ولهلا ما كانت تفضل مي، لهلا ما كانت تنتهي الماء بقلب ال container. تعرف شو بيسبب هذا الماء على ال container هي؟ يا حرام، container جديدة جديدة ال container والله. هي المي بيهريها هري، بتصير للكب، بتلاقيها عم تتثقب وعم تنشق وعم تنكب وانت ما بتعرف شو السبب. لكل حدا بيهمه الأمر، شوف المي داخل ال container صار تقريبا حوالي 20 دقيقة فاتح هذا الثقب ولهلأ ما انتهت الماء. قديش كمية الماء يلي مخزنة جوا بهي ال container، وشو تأثيرها على ال container وعلى الحديد؟ اكتب لي بالتعليقات. يا حرام container جديدة. شوف ثقب صغير، شوف ثقب صغير أهملوه شوي، تعبى مي بقلبه. لهلأ ما كنا نقدر نفضي المي من جوات ال container من نص ساعة. نفتح أكتر من ثقب ونشوف شو بصير معنا.